السلام عليكم الاخوان ديالي، كيف الحال؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ الله يحفظكم. حبيت نشارك معكم الخوت واحد الوصفة الجميلة الرائعة ما شاء الله عليها، هي سميتها المريوط. نعم الاخوان، لقيتوني غادي نمشي نقلب عليها باذن الله تعالى، وغادي نشاركها معكم، بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. خليكم معنا الاخوان كما وعدتكم، غادي نقلبوا على المريوه. المريوه راها جميلة جدا ان شاء الله يا ربي. خليكم معنا، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم كما وعدتكم. ها هي، هذه هي المريوه كما كتشوفوا الاخوان، هي هذه العشبه الرائعة الجميلة ما شاء الله. هذه العشبه هذه راها جميلة جدا لجميع الامراض ديال الجسم، برودة على العمود الفقري، جميع العلاجات ان شاء الله. شوفوا هذه العشبه، هذه العشبه الراهبه ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا شحال جمعت الخوت، جمعت هاد الميكا تبارك الله عامرة كما كتشوفوا الاخوان ديالي. هذه راني غنديرها مع زيت العود ان شاء الله يا ربي، حتى انا غادي نستعملها باذن الله لراسي، يعني حسيتي بشي الم وكذا مزيانه بزاف. ها انتم الاخوان ديالي، ها انا جيت فحالي لداري كما كتشوفوا الاخوان. ها هي، ديروا غير قد هادشي هذا، النسمه زوينة ما شاء الله. ديروا غير قد هادشي هذا، نعم غير قد هادشي هذا الاخوان ديالي، مع الزيت ديال العود كما كتشوفوا. دير كاس، ديروا كاس مع هادشي هذا اللي كتشوفوا، هي كاس من زيت العود وقد هادشي هذا من المريوه، وديرهم في واحد القرعة وشدوا عليهم، وبالليل الليل بقاو دهنوا الجسم ديالكم الاخوان ديالي، كل ليلة دهنوا الجسم ديالكم، وراه فعال بزاف من جميع الامراض، المفاصل والعظام والركابي والالم الظهر. كنتمنوا تبارطاجيو. والسلام عليكم.